مرحبا بكم، اهلا وسهلا. احنا توا في اللوا دي بروبابيليتي، وباش نبداو ان شاء الله في الابيزود هذه بالفاريابل الياتوار ديسكريت. واول اللوا باش نبداو باللوا بينوميال. بون، من اول الاسم الساعه يحيل لك على حاجه. فما فيه حاجه، فما سكون ابل بي. سكوا بي يعني فما اكسبيريونس ادمي دو زيسي، يعني فما كلمه بي جاي من كلمه دو، هذه دو سيتادير بي. فوالا en fait هنشوف الديفينيسيون وتو نفهموا علاش. Donc, une loi binomiale, c'est une expérience bon, ou une expérience suit une loi binomiale, c'est une expérience aléatoire qui a exactement deux issues et qui en répète de manière indépendante. C'est très intéressant الكلمات هذوما ثلاثة. Donc, أول حاجة شنو هي expérience? Expérience, c'est-à-dire c'est un jeu, événement, voilà. Donc, loi binomiale, c'est une expérience aléatoire, bien sûr aléatoire, qui a exactement deux issues. Deux issues, il y a deux résultats qui m'ont et qui en répètent de manière indépendante. Je معناها indépendante, c'est-à-dire l'issue, les deux issues هذوك مثلا كي عملت انا لعبت ولا الاكسبيريونس اللي صارت لي الاولى ما عندهاش تاثير على الاكسبيريونس اللي بعدها واللي من بعدها واللي من بعدها انسي دو سويت. داكوردو. بون، قلنا هاللي دوز سي هذوما اش نجمو يكونوا؟ ينجمو يكونوا سكسي والا ايشيك، سكسي والا ايشيك، والا فما شكون اللي يسميهم زيرو اي ان، هذه ان وهذه زيرو، والا فغي وفو، فغي اي فو. دونك هناخدو اكزومبل احنا باش نفهموا بيه اون فيت، ومن بعد باش نخرجوا لي بروبريتي اللي تابعين للوا بينوميال. باهي، خاطر هكا يلزمني نعمل ديفينيسيون وان اكزومبل باش نفهموا بيه pour enfin نشوفوا les propriétés suite la loi binomiale هذا. باهي، donc لو كان البروبابيليتي de succès bon لو كان البروبابيليتي de succès soi-disant تاخذ par exemple 0,08. Donc, la probabilité d'échec à quoi égale هي 1 moins P. Soi-disant هذه نسميوها la probabilité P، وهذه باش تاخذ القيم تاع البروبابيليتي. نعرف اللي التوتال دو probability toujours égal à 1. دونك هذه باش تاخذ 1 moins P. دونك هذه اللي كان خذات هذه 0,8، دونك هذه باش تاخذ 0,2. باهي، خلينا نبداو متفاهمين في هذا. ثاني حاجة يلزمني أنا جو دوا ديفينير لا فاريابل x. x نقول par exemple, c'est désigne le su du succès, par exemple. Il y a un x qui compte le nombre de succès. D'accord? Donc, c'est une variable aléatoire. On a qui compte le nombre de succès. Ben, on a un exemple باش نفهموا بيه. Soi-disant, un joueur تاع كورة تاع فوت، وجاه لونترونور قدام البارتي، عندهم بارتي سوا بعد جمعة، قال له خويا باش نحطك تترينا على التيروبيت، هذاك اللي بينالتي هذوك. باهي، واختار هو بارمي الاحسن الجوارات اللي عنده، وكل واحد باش يتيري قداش من تير كل شيء. باهي، سوا ديزون خذينا ماك لي 5 جوار، ما خاطر انت ماتش بار اكزومبل باش يوفى بالنيل كل شيء، ويلزموا يكملوا حتى لين ما نعرفوش شكون باش يربح. دونك في الاخر بالكل باش يحطوهم قدام البيوت، وباش يتيريو كل بيلانتيات وخمسه بيلانتيات خمسه بيلانتيات، يشوفوا شكون اللي ربحوا وانسي سويت. لو كانوا فاو الخمسه وما عرفناش شكون، بعد كل واحد يلعب كعبه، فهمتني؟ باهي، احنا باش ناخذوا ان اكزومبل نتاع ان سول جوار. ان سول جوار لونترونور قال له راك باش تشوط 3 شوطات، وباش تشوفوا خاطر قاعدين يتريناو، وباش تشوفوا بون اللي قلنا احنا لونترونور من الاول اختارهم، قال لهم يعني بارمي لي 5 جوار الباهيين حطهم، يعني سوا ديزون الجوار اللي باش ناخذوه هذايا عنده بورسونتاج نتاع 70% يشوط يماركي، و30% سيتادير يشوط ما يماركيش، وباش يلعب 3 سي في كل يوم باش يعمل 3 سي. واضح؟ داكور. فوالا، جيت لهنا دونك حطيت هذا جوار، ثم جوار سوا ديزون هذايا جوار لهنا، جوار دو فوت، وباش يشوط لي سي الاولى عنده بورسونتاج ولا بروبابيليتي دو 70% باش يجيبها سكسي، و 30% باش يجيبها ايشيك.
هذايا التير الاولى. التير الثانيه كيف دونك ما قلنا احنا لي تير سون اون ريبيت لي تير ولا اون ريبيت لي زيكسبيريونس دو مانيير انديبوندونت، سيتادير الاولى حتى كان ما تماركاتش ما تاثرش على الثانيه، ولا حتى كانت ماركات ما تاثرش على الثانيه، وانسي سويت الثانيه زاده ما تاثرش على الثالثه. دونك التير الاولى شاطها تنجم تكون سكسي كيما تنجم تكون ايشيك، قلنا عنده probabilité دو 0.3 ايشيك و 0.7 سكسي انسي دو سويت. هذه التير الثانيه كيف وهذه التير الثالثه. به احنا شو قلنا الاكس هو كي كونت لي نومبر دو سكسي، سيتادير اكس هنا خلينا نكتبها كي كونت لو نومبر دو. بون نورمالمون باش نشوف انا بار اكزومبل هنا قداش عندي من مره سكسي، سيتادير هذه واحده اثنين ثلاثه، دونك لهنا عندي ثلاثه، من بعد هنا عندي زوز، من بعد عندي هنا سكسي ايشيك سكسي عندي زوز، من بعد هنا سكسي ايشيك سيتادير عندي واحده بركه انسي دو سويت نقولوا فوالا. دونك لهنا الاكس ايكال 3 عندي 3 سكسي، هنا 2 2 1 2 1 1، وهنا هذوما ما عندي حتى كعبه سكسي سيتادير كلهم مش ايشيك، دونك اكس ايكال 0. توا لو فرضنا طلب مني باش نلوج على probabilité دي x égale 2 p de x égale 2. اش معناتها؟ يعني عندي 2 فوا سكسي اكوا تيغال. دونك نشوف لهنا عندي اس اس سيتادير سكسي échec égale سكسي échec voilà échec plus voilà. Donc, égale, je dois chercher P de x égale 2, هي la probabilité de succès échec هذه succès échec c'est-à-dire هذه، وعندي هذه succès échec وعندي هذه échec succès. دونك لو كان انا باش نجي توا نحسبها ماتيماتيكمون، قلنا كل اس بحذاها 0.7 وكل او بحذاها 0.3، c'est-à-dire باش نحط égale 0.7 fois 0.7 fois 0.3 هكا ولا. دونك هذه 0.7 fois 0.7 fois 0.3 plus 0.7 fois 0.3 fois 0.7 plus 0.3 fois 0.7 fois 0.7. لاحظتوا نفس الاعداد قاعدين نضرب فيهم في بعضها، ما يجيش تختلف البلاصه، وبويسكو هما فاكتور سيتادير فوا ما تقلقش، دونك هما كلهم باش يعطيو نفس الريزلتا، هذه تعطي نفس الريزلتا تاع هذه وهذه تعطي نفس الريزلتا تاع هذه. دونك لو كان نحسبوها تو هذه قداش تعاود من مره هذا البرودوي هذا، دونك تعاود 3 مرات، دونك 3 فوا فوا 0.7 قداش تعاود من مره 0.7 تعاودت في كل ايفينمون تعاودت مرتين، سيتادير 0.7 على بويسونس 2 فوا 0.3 تعاود مره واحده، سيتادير 0.3 على بويسونس 1 ولا تقول 0.3 داكوردو. توا لو فرضنا قال لي احسب probabilité de quand x égale à 1 soi-disant égale à 1. donc انا باش نعطوه، دونك عندي هذه 1 عندي هذه 1 عندي هذه 1، دونك كيف سي ايجال مثلا هذه شنو عندها، هذه سكسي échec c'est-à-dire la probabilité de SS E. Alors, retenir la probabilité de S succès échec يعني 1 2 succès échec. الثانية P de échec succès échec échec succès échec. والثالثة échec succès. دونك نعوض بالفالور نتاعهم 0.7 fois 0.3 fois 0.3 هنا 0.3 fois 0.7 fois 0.3 plus 0.3 fois 0.3 fois 0.7. دونك هذا مقدش تعاودوا من مرة الفاكتور هذا تعاود 3 مرات وبيدو نفس الكونتيتي، دونك فوا 0.7 على بيسونس 1 هنا اي 0.3 على بيسونس 2. به لو كان نرجعوا نشوفوا زادا la probabilité de P de x égale à 3، donc أكوا تيجال هي هذه S succès c'est-à-dire تعاود مرة واحدة P égale à 0.7 fois 0.7 fois 0.7 أكوا تيجال en fait هي égale à 1 fois 0.7 à la puissance 3. كان نجم زادا نجم نكتبوا fois 0.3 à la puissance 0 خاطر 0.3 à la puissance 0 بويسك احنا ما عندناش على بيسون 0، دونك نتعاود حتى مرة تبقى لي ايجال 1. واضح؟ دونك من هنا من لي 3 probabilité هذول اللي وجنا عليه نجمو نطلعوا une propriété de شنو؟ de probabilité de la loi binomiale.
اللي هي اكواتيغال هي بي دو اكس، بي دو اكس ايجال كا. فما اجي نقول لكم في بلاصه الكا لهنا فما شكون اللي يكتب بيتيت اكس، اما انا نحب باش ما نفرق ما بين لي زيكس حطيت كا. فما شكون اللي يكتب بيتيت اكس ولا اكس اي. دونك اكواتيغال هي لا كومبينيزون دو n ولا دو p parmi n de k سامحوني de k parmi n fois la probabilité de succès اللي احنا سميناها بكري هي p هي. donc à la puissance k fois la probabilité de l'échec اللي هي 1 moins k 1 moins p سامحوني à la puissance p n moins k. voilà n moins k. كيف هذه؟ دونك شنو هي الكومبينيزون سا مسيو اللي حطيتها في انا منين جبت هذه؟ باهي كان نجي نشوفوا احنا التروا هذه منين جبناه، والتروا هذه منين جبناه، فوالا والان هذا منين جبناه. دونك اش معناتها هذه؟ دونك هالان والتروا والتروا هذوما هما شنو هما اون فيت؟ هما لو نومبر دو شيمان في السوليسيون اللي عندي. مثلا هنا وقت البي دي اكس ايكال 2 قداش عندي منه؟ دونك عندي اكس ايكال 2 دونك 1 2 3 والاكس ايكال 1 زاد كيف كيف عندي 1 2 3 الاكس ايكال 3 عندي واحده برك زاد كان لوج على الاكس ايكال 0 زاد باش نلقاو واحده برك. دونك سي une combinaison de k parmi n fois la probabilité de succès à la puissance k à la puissance k لهنا اخسر k لهنا 1 donc حطينا هنا 0,7 à la puissance k fois 1 moins p c'est la probabilité de l'échec à la puissance n moins k. مثلا لهنا n moins k à quoi égale n n هي 3 3 moins k moins 1 c'est-à-dire تعطيني 2. كيف لهنا le nombre de chemins هو 3 fois 0,7 la probabilité de succès اللي هي 2 خاطر عندنا 2 fois 0,3 هي 3 moins 2 3 moins 2 en fait هي 1. داكوردو. دونك من خلال هالاكزومبل هذايا نجمو نخرجوا لي بروبريتي سولون دو ان فاريابل الياتوار اكس سوي ان لوا بينوميال. فوالا توا كيفاش نكتبوه الاكس كي يبدا سي فاريابل سوي ان لوا بينوميال؟ نقولوا راهو اكس سوي هكا بلاش سوي ان لوا بينوميال بي de deux paramètres n et p. n هي شنو هي le nombre de répétitions le nombre de répétitions c'est-à-dire que l'expérience هذيك قداش خدمت تعاودت من مره. داكوردو. باهي فوا بليتو والبي هي لا probabilité de succès. شنو نجم نقولوا اول حاجه؟ نقولوا انه la probabilité de x égale à k suit une loi binomiale égale à combinaison de k parmi n fois p à la puissance k. وعرفنا p هي c'est la probabilité قلنا de succès والk هو le nombre x plutôt le nombre de chemins اللي نلوجوا عليه احنا fois 1 moins p à la puissance n moins k n moins k سامحوني لنا n moins k. دونك ال 1 moins p هذه فما شكون اللي يكتبها q. فوالا تلقاها هكا p à la puissance k fois q à la puissance n moins k. دونك بطبيعة الحال كل لوا قلنا عنده دي كاركتيرستيك. شنو هما لي كاركتيرستيك نتاع اللوا بينوميال؟ الكاركتيرستيك هو ليسبيرونس نتاعو والفاريونس وليكارتيب. دونك ليسبيرونس هي ايكال ان فوا بي. ان شاء الله في ابيزود اخرى نبينوا كيفاش لقيناها هي ان فوا بي. والفاريونس هي ان فوا بي فوا 1 موان بي كما قلنا هذه ثم شكون اللي سماها كيو. داكوردو. والإيكارتيب فوالا سي لا راسين دو لا فاريونس اللي هي لا راسين دو ان فوا بي فوا 1 موان بي. عاد توا السؤال اللي نجم نسالو اي اتيديون قول لي مسيو توا انا قدامي اكزرسيس كيفاش نعرف اللي هو الاكزرسيس هذا راني باش نخدمه باللوا بينوميال. باهي لو كان لقيت في الاكزرسيس لازمك تثبت من ثلاثه حاجات. ثبت اول حاجه من الاكسبيريونس اسكا عندها دو جوسي ولا واضح دو جوسي هذوما اسكا عندها دو ريزلتا. باهي حاجه ثانيه est-ce qu'on répète cette expérience de manière indépendante c'est-à-dire يعني الريزلتا الاولى عندها تاثير على الثانيه ولا ما عندهاش؟ اذا كان ما عندهاش دونك احنا في الشمان تاع الوا بينوميال. الحاجه الثالثه هو كونه tu dois définir grand x هذاك qui compte le nombre de succès. donc تقول له راهو الفاريابل x هذا ولا لا فاريابل x suit une loi binomiale de deux paramètres n et p. داكوردو. دونك كان عجبتكم الفيديو ما تنساش لو تلاقيوها تبارطاجيوها مع اصحابكم وكان فما اي سؤال ولا اي اقتراح
ما تنساوش تبعتوا لي كومنتير على الشين يوتيوب زاد كلاس روم ولا الفيسبوك زاد كلاس روم. وان شاء الله من بعد نكملوا لي لوا هذوما باش نعملوا دي زيكزارسيس كل لوا نعملوا اكزارسيس داكوردو. ا بيانتو الى اللقاء.